يشتغل على هواه مثل الواحد اللي يحط لقمة أكبر من حلقه. أنا شي هم سووه وهم رادوا يصير. حامد، دور الناس اكبر من عندنا بهواية. اسمع يا ولد، ضحينا بحياتنا وشبابنا وصحتنا على مود هذا الوطن، وربعنا يتقطمون قدامنا. وصلني تقرير عن أراضي انباعت بطريقة مو صحيحة. اللي يتولى منصب أما يأمن نفسه أو يدمرها. حامد، أنا تعب. منين ما راح تلتفت، أنت وابنك راح تلقوني بوجهكم. خاف عبالك أنت مدعوم، ماكو أحد لازم ظهرك. انت تعرف كل الزين انه هذه القضية بها ناس هواية، مو بس معنا. منتظرين يصير هذا الزواج حتى يفضحوك أنت وأهلك. من يحبك. أنا رجال فقير وعلى قد حالي. خليه يجي، خليه يشوف مرته منه حتى يعرف. بس خوفك من الحليم مدى غضب. ابن الباشا على MBC العراق، رمضان يجمعنا.